حجيت 500 دولار، مشان شو؟ تعال لك مشان شو إذا سألت. معي 500 دولار ومعي كرتونة تمر. أول شيء نحن عم نعمل تحديات. معي 500 دولار ومعي كرتونة تمر. أنا رح أعطيك هلا مدة دقيقتين. كل تمرة بتاكلها خلال هالدقيقتين وبتصلي على النبي فيها بتربح معي 5 دولار. لنشوف قديش ممكن تاكل عدد تمر. جاهز؟ كم تمرة بتتوقع تاكل؟ عدد الصلاة على النبي. نحن كل تمرة بدك تاكلها بدك تصلي على النبي بعدها. تاكل تمرة بتصلي على النبي بتحط البزاع على جنب، تاكل تمرة بتصلي على النبي بتحط البزاع على جنب، كل تمرة بتاكلها خلال هالدقيقتين رح تربح 5 دولار. جاهز؟ جاهز. جاهز؟ بنقول بسم الله. بسم الله. بلشنا. والله جايد العم. حط لي هذا هون مبدئيا 40 تنفوتة وخمة وزخمة. هاي محرمة، حطينا بزاتي ألبوم. وهلا بنعد بس نخلص. طبعا انا لا ما سمعتك صليت على النبي، هي الشغلة بايد برقبتك، اذا عم تصلي بقلبك، وانتم كمان عم تشوفوا الفيديو يصلي لي على النبي ويكتب لي بالتعليق صلاة على النبي. كل الجماعة تصلي على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. صار ماشي دقيقة من وقتك. اللهم صل على النبي. كان في حماس من البداية بس بعدين وقفنا. اللهم صل على النبي. والله خلال هالدقيقتين إذا بتاكل الكرتونة كلها لحتى حاسبك فيها. باقي معك 40 ثانية، كل حبة تاكلها بتصلي على النبي وهي اللهم صل على النبي. برقبتك وبقلبك. باقي معك 20 ثانية. تعال نبلش نتجمع علينا. كله يسمعنا الصلاة على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. باقي معك 10 ثواني. لا، 9 8 7 6 5 4 3 2 1. طن الجرس. ارجيني قدني الحبات، قدهم بايدك. 2 3. رجعوا لي لورا شوي من الضوء. 5 6 7 8. 8 حبات، يعني انت بدقيقتين صليت على النبي واكلت 8 حبات تمر. 8 ب5 7. اي صف على المدرسة؟ 40. على سلامتك. 40 دولار، معناها طلع لك معنا 40 دولار. ان شاء الله الف مبروك وشكرا كثير لك، وكثر لي من الصلاة على النبي حتى لو حبيب قلبي. 500 دولار. تفضل. ايش شو 500 دولار يمكن يكونوا حلالك اذا فت معي بالتحدي. تفوت؟ تفضل نفوت يلا. شلونك بالاكل؟ ماشي الحال. ماشي الحال. قرب لي هيك شوي مشان الشارع. تمام. تعال احكي لك شو التفاصيل. 500 دولار ومعي هون 50 قرص فلافل. تمام. تمام، 50 قرص فلافل بيتاكلوا معك؟ صفا. منجرب. منجرب. تمام. طيب. نشوف التحدي. طيب تقريبا كل قرص قد ايه بده وقت ليتاكل معك؟ حسب. شو حسب؟ هلا انت قرص الفلافل قد ايه بده وقت ليتاكل معك؟ 10 ثواني، كل قرص 10 ثواني. كل قرص بده 10 ثواني ليتاكل معك. تمام. طيب مرحبا عليك، شيلي بيلي، معك 50 قرص. تمام. خلصهم خلال 3 دقائق حلال زلال عليك ال 500. واذا ما خلصتهم خلال هالثلاث دقائق كل قرص اكلته رح اعطيك عليه $2. حبيه. يعني انت ان فزت اكلتهم كلهم ربحت 500، ما اكلتهم كلهم على كل قرص اكلته رح تاخذ $2. جاهز؟ جاهز. هي المؤقت، وبنقول على 3 دقائق وبنثبته هون، بنقول بسم الله. انا قاعد رح اعدل كل هي 2. صار ماضي 30 ثانية. بلشنا والله. حلو حماسك حلو. هي صاروا 4 أقراص بإيدك، أكل 2 و2 بإيدك. ما عم ينبلعوا. ليش ما عم ينبلعوا؟ اعطونا مي يا شباب. هدي خلص، ما بدنا، وقفنا التحدي، وقفنا التحدي والله تبعي والله ما عاد في. ليش ما عاد في مي يا شباب؟ خلص وقفنا لك التحدي. هدي استر عرضك بلا ما يصير لك شيء هلا. هدي هدي واسترخي. فلافل غص ما عاد حسن ياكل. هدي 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 هدي، ان شاء الله الله يجيبوا لنا مي. شو مشي الحال؟ راحت الغصة. تكمل تكمل. 500 دولار. نكمل؟ اي وقفنا، لا كمل نشوف. مع انا ما بشرب مي لحدا. هذا اللي بايدك انه قرص؟ السابع. هذا السابع. السابع، هاي السابع. مدله اخي، والله ما بعرف شو بدي اقول لك. هد بدك تكمل اكل كمل، بس انا خايف عليك. وقفنا الموقت. اشرب مي لقلك، اشرب. صحتين وهنا. هلا انت مبدئيا صار مارر دقيقتين وما لك اكل غير 7 قراص، فنحن نحن يعني رح نعتبر انه انت ما حتاكلهم ب3 دقائق، تمام؟ كم قرص صرت اكل؟ 7. 7، 7 على كل قرص دولارين، يعني 14 دولار. انا رح اعتبرك اكلت ال 50 قرص، تمام؟ تمام. مو هدول وينهم هذيك؟ رح اعتبرك اكلت ال 50 قرص، 50 تمام. قرص باثنين 100 دولار، هي 100 دولار. يستر عرضك، لا تواخذني وقفتك بلا ما تروح من بين لا ايدينا. ولا حبيب قلبي. شكرا لك حبيب قلبي. 300 دولار يمكن تربحهم اذا كنت متابعني وكنت معي بالتحدي. تابعني شيء؟ السلام عليكم. هي فيسبوك. مالك متابع. شكرا لك. شو رايك تفوت معي بتحدي تربح هدول اذا متابعني؟ وين بتابعك؟ فيسبوك. ثواني. مالك متابع. شكرا لك. 300 دولار مع علبة حد، إذا كنت متابعني بتفوت معي بتحدي وبتربحهم. okay خلينا نشوف. فيسبوك. متابع والله، والله متابعه على الأول. شلونك بالحد؟ والله. أكيل حد. اكيد. هدول 300 دولار حلال زلال عليك إذا بتطلع بعلبة هالبرينجلز بدقيقة. okay تكرم. بتطلع معك بدقيقة؟ yep. شغال؟ شغال. هي علبة البرينجلز بإيدك، ثواني بس لأفتح لك الموقع. افتحها جهزها، معلش. آلية الفتح رح تكون برات التوقيت، أنا بس شوي مشان السيارة. هاي المؤقت عندي شغال، بس تكون جاهز على الأكل خبرني لحتى أعطيك ابدأ. okay جاهز. جاهز؟ جاهز. قلنا بسم الله. توقيت عم يمشي، يا بتلحق يا ما بتلحق، انت وحظك انت ونصيبك. بلشت تتبهدل، بس ان شاء الله هلا بنلمهم بس نخلص، حرام. صار ماضي من الوقت 30 ثانية، بدك تلحق. 20 ثانية. 17، 16، 15، 14. بدك تلحق، مكتوب مبين من عنوانه ما حيلحق. شو بقى عم ترجف فردان؟ لك أعصاب. إن شاء الله بالسلامة، توقيتك حيخلص. كان بإمكانك فرصة إنك تربح ال 300. والله مع انك يعني شفت انك متابع، لازم تكون بتعرف السرعة وبتعرف التحديات وبتعرف القصص. ما حد حد. بس شوي. حد شوي. حد شوي، قلنا لك بالبداية بتاكل حد، التاني باكل. هي اللي كانت شوي. قصة بالعجلة وبالسرعة. تمام. لا تواخذنا. حبيبي. حقك علينا والله، كنا حابين انك تكون معنا وتربح معنا، بس شكله ما في نصيب. تسلف عن طريق هي كملها. شكرا لك. شكرا.